بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس ديالنا اليوم هو حول المحاليل الإلكتروليتية والتركيز. إذا الدرس اللي غنحاولو نذكرو فيه مجموعة من المفاهيم الاستوعاب التجريبي المشترك حيث شفتو كاش المحاليل وتهدرتو على التركيز الموري. إذا كتقديم غنحاول نذكر بجديد من المحلول. إذا المحلول شنو هو المحلول؟ هو الحصيلة ولا الخليط اللي كنحصل عليه بعد إذابة جسم. إذا الحصول على المحلول كنحتاج جسم مذاب، والجسم المذاب يقدر يكون صلب أو غاز أو سائل، وكنقوم بالإذابة ديالو فاش في جسم مذيب اللي كيكون عبارة عن سائل. إذا الخليط اللي كنحصل عليه بإذابة جسم ما في سائل يسمى محلولا. وفي حالة ما إذا كان المذيب الماء فإن هذا المحلول يسمى محلولا مائيا. إذا كان الماء هو المذيب فإن المحلول كنقول عليه محلول مائي. وشفنا محلول الآن غنشوفو محلول إلكتروليتي. إذا فاش كيكون المحلول الإلكتروليتي ولا ما هو المحلول الإلكتروليتي؟ المحلول الإلكتروليتي هو المحلول اللي عنده مقدرة على إيصال التيار الكهربائي. إذا المحلول الذي يسمح بمرور التيار الكهربائي أو القادر على إيصال التيار الكهربائي يسمى محلولا إلكتروليتيا. إذا المحلول الإلكتروليتي قادر على إيصال التيار الكهربائي. وشكون اللي كيعطيه هاد الميزه هادي باش انه كيصبح قادر على ايصال التيار الكهربائي؟ هو انه كيحتوي على ايونات، لان شفتوا في السنه الماضيه في الجدول المشترك بان التيار الكهربائي هو نتيجه لحركه حملات الشحنه الكهربائيه واللي صنفناها الان الكترونات بالفلزات والايونات في المحاليل الالكتروليتيه. اذا بالنسبه للمحلول الالكتروليتي قلنا هو محلول كيكون قادر على ايصال التيار الكهربائي. وعلاش كيوصل التيار الكهربائي؟ لانه كيحتوي على ايونات، يحتوي على ايونات. هنا غنمشيو عند الموضوع الدرس اللي غنتناولو فيه المحاليل الالكتروليتيه في الجزء الاول ونراهنوا على التركيز في الجزء الثاني. اذا قلنا المحلول الالكتروليتي هو محلول اللي عنده مقدرة على ايصال التيار الكهربائي ولانه كيحتوي على ايونات. نتساءل على التصفيحه اللي دايرنا الان شكون هي الاجسام اللي خصني ندوبها، وفي الاذابه فاش غدوب غادي تعطيني ايونات في المحلول، وبالتالي يكون عندي هذا المحلول هذا قادر على ايصال التيار الكهربائي. هكذا التساؤل ديالي. فما هي الأنواع التي عند إذابتها نحصل على محلول إلكتروليتي، يعني يحتوي على أيونات؟ وكيف هي حالة الأيونات في المحلول؟ يوجد تساؤل سنطرحه غنحاول نجاوب عليهم من خلال الدرس. طرحنا التساؤل ديالنا شكون هي الانواع اللي نقدروا ندوبوها في المحلول، ندوبوها باش نحصلوا على محلول فيه ايونات. اذا من البديهي انك الا بغيتي تحصل على على ايونات خصك تذوب شي ماده هي في الاصل مكونه من ايونات. اذا الماده اللي تكون مكونه من ايونات غنبداو اولا كنبداو الجسم الصلب الايوني. بالنسبه للجسم الصلب الايوني اول ميزه كتكون هذيك هو انه يتكون من ايونات. مزيان. من الايونات شفناهم العام اللي فات. بالنسبه للايونات شفناهم السنه الماضيه بانهم كاين جوج كاتيونات وكاين انيونات. هادو الكاتيونات عندهم شحنه موجبه والانيونات عندهم شحنه سالبه. اذا اول حاجه واش نقدر نصور جسم صلب ايوني فقط كيتكون من الكاتيونات؟ ما يمكنش، لان شفنا بان الشحن من نفس النوع تتنافر. اذا ما نقدرش نركب جسم من الكاتيونات بوحدهم كما ما نقدرش نركب جسم من الانيونات بوحدهم. من هنا كان بان الجسم الصلب الايوني كيتكون من ايونات وكيتكون بالضبط يعني يتكون من كاتيونات وانيونات. هذا الخاصيه الثانيه. الخاصيه الثالثه هو ان الجسم الصلب الايوني ما نقدرش ندير ايون موجب دا ايون موجب دا ايون موجب، غيتنافروا. اذا كل ايون خص اقرب ايون يكون ليه هو يكون مخالف في الشحنه. اذا الايون اذا خديتي الكاتيون اقرب واحد ليه هو الانيون. اذا في الجسم الصلب الايوني في الجسم الصلب
أيوني كل أيون تكون شحنة كل أيون مخالفة لشحنة الأيون المجاور لا هذه ميزة ثالثة. الآن بالنسبة باش نضمنوا الحياد الكهربائي ديال المادة كيخص يكون عدد الشحن السالبة كيساوي عدد الشحن الموجبة. هنا غنكتبوها هنا عدد الشحن السالبة في الجسم الصلب الأيوني يساوي عدد الشحن الموجبة، وذلك لضمان الحياد الكهربائي. هنا قلنا في الفوق في جسم الصلب الأيوني كل تكون شحنة كل أيون مخالفة لشحنة الأيون المجاور له، وذلك لضمان تماسك الجسم. وذلك لضمان تماسك الجسم الصلب الأيوني. إذا هادو هما الخصائص ولا خمسة. إذا اللي غنعرفو على الجسم الصلب الأيوني هو أنه كيتكون من أيونات، وما يمكنش يكون من الكاتيونات والأنيونات بوحدهم، الكاتيونات بوحدهم ولا الأنيونات بوحدهم. إذا قلنا باش نكون جسم صلب أيوني ولا باش نقدروا نجمع الأيونات خص يكون عندهم شحن مختلفة باش يكون الطابع التجاذبي كيغلب على الطابع التنافري. إذا أول حاجة كتكون من الأيونات، ثاني حاجة أنها كتكون من الكاتيونات ومن الأنيونات، ثالث حاجة هو أن إلا خديتي في جسم الصلب الأيوني الكاتيون وبحثتي على الأيونات المجاورة كتلقى لها مخالفة لها في الشحنة، يعني غتلقى أنيونات. ولا خديتي أنيون غتلقى بأن أقرب الأيونات الأخرى لها مخالفة لها في الشحنة، يعني غتلقى عبارة عن أنيونات. أيضا قلنا بأن عدد الشحن السالبة في الجسم الصلب الأيوني كيساوي عدد الشحن الموجبة، وهذا لضمان الحياد الكهربائي. الآن غنشوفوا الصيغة ديال جسم الصلب الأيوني، الصيغة ديالو. إذا اعتبرنا بالنسبة للجسم الصلب الأيوني كتكون من أيونات تالية، مثلا نسمي ام بي بلس و اكس كيو موان. إذا بي بلس هذه الفوق بلس زائد وهذه كيو موان. إذا الصيغة ديال هذا الجسم الصلب الأيوني الصيغة ديالو كي كتكتب كناخدو الكاتيون الموجب، كناخدو الكاتيون هذا وكنوضعوه هنا على الجهة اليسار، إذا كتكتب هنا ام كناخد هذه وكنديرها هنا. من بعد كنشوف الشحن الموجبة اللي هنا، هذا العدد ديال الشحن الموجبة هنا كنعطيه عدد لتحت هنا. إذا ندير بي نعطيها الإكس هنا لتحت، وهنا عندي كيو الشحنة السالبة نعطيها مع الكاتيون هنا، إذا نعطيها كيو هنا. إذا كتكتب بهذا الشكل ام كيو إكس إكس بي. غنشوفو مثال، مثلا فلورور الكالسيوم، فلورور الكالسيوم. إذا هذا كتكون من الأيونات اف موان و سي ا دو بلس. إذا بغيت نلقى الصيغة ديال هاد الفلورور الكالسيوم شنو قلت؟ غناخد الموجب هو السي ا نكتبو جهة اليسار، وناخد السالب هو اف نوضعو من جهة اليمين، وناخد هاد الشحنة السالبة ديال اف هنا ونعطيه السي ا هنا لتحت. إذا هنا كنخصني نكتب واحد ما كنكتبوش، وهنا السي ا عندها جوج شحن ونعطيهم من هنا للفلور لتحت. إذا غتجي هي السي ا اف دو. مثال آخر، مثلا غادي ناخدو كلورور الرصاص الصيغة ديالو بي بي سي ال دو، كلورور الرصاص الصيغة ديالو بي بي سي ال دو. إذا هذا غنقول باش كتكون من جوج أيونات. إذا بغيت نعرف الأيونات باش كتكون، إذا هذا بي بي هو اللي غيكون موجب، بي بي هو اللي غيكون موجب، والسي ال غيكون سالب. هذا العدد اللي عند بي بي هنا لتحت هو واحد، إذا هو اللي غنعطيه شحنة موجبة لهنا غتجي واحد موان. وهنا هذا العدد اللي عند السي ال غنعطيه شحنة هنايا، إذا السي ال غتولي عندنا بي بي دو بلس. إذا السي ال نكتبوها هنا تحتاجوش كنعطيوها شحنة موجبة عند بي بي. إذا غتولي كتكون من الأيونات السي ال موان و بي بي دو بلس. هكا شفنا كيفاش نحصلوا على الصيغة ديال جسم الصلب الأيوني من خلال الأيونات اللي كتكونوا، أو نقدروا نعرف الصيغة ديال رموز الأيونات من خلال اللي غتنتج على ذوبان جسم الصلب الأيوني من خلال الصيغة ديالها الأخيرة. ثاني كنبداو نشوفوا الميزة الثنائية القطبية لجزيئة.
إذا الميزة الثنائية القطبية للجزيئة واش في الفقرة الأولى كره سلبية ذرة، كره سلبية ذرة. ما مفهوم كره السلبية؟ نعطيو مثال. شفتو في السنة الماضية الجزيئات، شفنا الجزيئات وشفنا بأنها كتكوناش من ذرات. الجزيئات تتكون من ذرات بينها روابط تساهمية. مثلا كلورون الهيدروجين HCl هذه كتكوناش من ذرات الهيدروجين وذرات الكلور بيناتهم رابطة تساهمية كما كنوصلو في النموذج الأول بهذا الشكل. إذا هذه الرابطة التساهمية كتشوفوا بأنها عبارة عن جوج إلكترونات، ولا باش نوضح البنية الإلكترونية لهذا هي بهذا الشكل، عنده في الطبقة الخارجية 7 إلكترونات وهذا عنده إلكترون واحد. إذا هادو جوج إلكترونات كيساهموا بينهم وكيعطيونا رابطة تساهمية اللي كنمثلوها حنا بخط. ياك إذا هذا الخط كيعني تسمى جوج إلكترونات، كل ذرة مساهمة بإلكترون. إذا المنطقي بل أن هناك رابطة تساهمية، يعني كل ذرة مساهمة بإلكترون، فمن المنطقي أن هذا الإلكترون خصو يتواجد على نفس المسافة من الذرات بجوج. في الواقع هذا الشيء ما كيتحققش دائما. مثلا هنا في ذرات الكلور كنلقاو بأن هذا الزوج الإلكتروني كيقرب من عند ذرات الكلور أكثر منه ذرات الهيدروجين. إذا هنا هذه ذرات الكلور كنقول بأنها Cl أكثر كره سلبية. إذا شنو كنقصد بالكره السلبية؟ إذا الكره السلبية عنصر هي مقدرة الذرة من هذا العنصر على جلب الزوج الإلكتروني بالقرب منها. إذا الكره السلبية هذا واحد المقدار اللي كيوصف المقدرة ديال واحد الذرة على جلب الزوج الإلكتروني للرابطة التساهمية القرب منها. إذا كنا كانت الكره السلبية كبيرة كنا هذه الذرة هذه فاش كتشارك في شي مع دير رابطة مع شي عنصر كتجر الزوج الإلكتروني القرب منها، وكل ما كانت الكره السلبية ضعيفة كل ما الذرة هذه فاش كتربط رابطة مع ذرة أخرى كيكون داك الزوج الإلكتروني ديال الرابطة بعيد عليها. إذا الكره السلبية عنصر هو ولا هي مقدرة ذرة من هذا العنصر على جلب الزوج الإلكتروني من الرابطة التساهمية بالقرب منها. ثاني صغيرة غادي نشوفو الآن قطبية جزيئة، وغنبداو بالجزيئة اللي عطيت المثال قبيلة. غنشوفو قطبيات ألف قطبية جزيئات HCl. إذا قلنا جزيئات HCl كتكتب بهذا الشكل، التلوث ديالها هو هذا. وقلنا بما أن ذرات الكلور أكثر كاسلبية من ذرات الهيدروجين، هذا كيخلي بأن الزوج الإلكتروني ديال ذاك الرابطة التساهمية كيتواجد بالقرب من ذرة الهيدروجين، بالقرب من ذرة الكلور مقارنة مع ذرة الهيدروجين. إذا الزوج الإلكتروني ديال الرابطة التساهمية خليها مثل هذا الخط ونقرب ديال الإلكترونات هذا التوضيح كيتواجد بالقرب من ذرة الكلور. إذا هادو إلكترونات، يعني الإلكترونات راه شحنات سالبة. إذا هاد الإلكترونات فاش كانوا هنا في الوسط غيكون التوزيع ديال الشحن متوازن، ولكن في اللحظة فاش يتحركوا بالقرب من ذرة الكلور كيخليو بأن هاد ذرة الكلور بحال عندها شي شوية ديال الشحنة سالبة زايدة، في المقابل هذه بحال ولات عندها واحد شوية ديال الشحنة الموجبة زايدة. هاد الشحنة شوية اللي كنعبروا عليه بشحنة جزئية سالبة كنعبروا عليه بثلاثة كتكتب بحال الثانية ما كاملاش، يعني كتسمى شحنة جزئية سالبة. دابا ماشي الشحنة السلبية بحال كتشوفوها مثلا Cl-، ولكن كنقولوا بأن هذه ولات عندها واحد شويش ديال الأفضلية، واحد شوية ديال الفائض في الشحنة السالبة، في المقابل هذه ولا عندها واحد شوية ديال الفائض في الشحن الموجبة. إذا في هذه الحالة هذه كنقولوا بأن الجزيئة بحال ولات فيها واحد الجهة سالبة واحد الجهة موجبة، كنقولوا بأن جزيئة HCl قطبية. والرابطة إذا كنقولوا بأن جزيئة قطبية، والرابطة بين ذرة الكلور وذرة الهيدروجين في جزيئة HCl كنقولوا عليها بأنها مستقطبة. شنو اللي خلى الجزيئة القطبية والرابطة مستقطبة؟
هو الكره السلبيه ديال الذرات اللي مكونين جزيئه مختلفه. هذا خلى ان الزوج الالكتروني ينزاح على ذره الكلور، مما ان خلاها ظهر عندها واحد فائض الشحن السالبه، في المقابل ظهر على ذرات الهيدروجين واحد فائض الشحن الموجبه. هذا راه جاب لنا جزيئه قطبيه والرابطه مستقطبه. نشوفوا قطبيه جزيئات الماء H2. إذا تمثيل لويس في الصالة الماضية شفتو بأن جزيئات الماء كتبدل غنديرها على هذا الشكل، هي ماشي جزيئة خطية هاك. إذا بما أن الكره السلبية ديال ذرات الأكسجين والهيدروجين مختلفة، وبالضبط أن الكره السلبية ديال ذرات الأكسجين أكبر من الكره السلبية ديال الهيدروجين، هنا الزوج الإلكتروني غادي يتواجد الذرة ديال هاد الرابطة يكون حدا ذرات الأكسجين. هذا غيخلي لنا نظهر لها واحد شوية ديال الشحنة السالبة تيتا موان، وهادي شوية ديال الشحنة الموجبة تيتا بلس. نفس الشيء بالنسبة لعند هاد الرابطة هادي، هذا يظهر لها تيتا بلس، وهذا يظهر لها واحد الشحنة جزئية جاتها من هاد الجهة هادي تيتا موان، إذا بحال غنقولو عندنا جوج ديال تيتا موان. إذا نبحث على المركز في مجموعة الشحن السالبة غنلقاهم هنا، كتسمى مرجع الشحن السالبة بحال المركز هنا. بينما الشحن الموجبة كاين شوية هنا وشوية هنا، يعني بحال المركز ديالهم كاين في هاد النقطة كا. إذا بحال هنا عندي جوج تيتا بلس. إذا كنشوف هنا بأن هاد الجزيئة هادي فيها جهة سالبة وجهة موجبة، إذا كنقول بأنها قطبية، إذا جزيئة الماء قطبية. ملحوظة إلا افترضنا بأن جزيئة الماء خطية، إذا غتكون على هذا الشكل أو هنا اش وهنا اش. إذا بنفس الطريقة قلنا بأن هذه الرابطة غتكون مستقطبة، الإخلاص يكون هنايا وبالتالي تكون على هذه الإخلاص يكون قريب لذرات الأكسجين وقريب من ذرات الهيدروجين. إذا هذا غتظهر لها جوج تيتا موان، هنا غتظهر تيتا بلس وهنا غتظهر تيتا بلس. الآن نبحث على المراجح، يعني بحال المكان فين مجموعين الشحن، بحال إلا كنهضروا على مركز الثقل بالنسبة للكتلة، هنا غنهضروا على مرجح الشحن الموجبة والشحن السالبة. إذا الشحن السالبة مجمعة هنا في المركز ديالو، الشحن الموجبة وحدة كاينة هنا وحدة كاينة هنا. إذا هنا أيضا غيكون مجموع الشحن الموجبة. إذا كنشوف بأن الشحن الموجبة مرجح الشحن الموجبة مع مرجح الشحن السالبة جاو متطابقين، إذا هنا الجزيئة كتفقد القطبية ديالها. إذا في هذه الحالة جزيئة الماء غير قطبية. إذا كخلاصة باش تكون عندي جزيئة قطبية ما كيكفيش أن الذرات اللي كيكونوها تكون عندهم كره سلبية مختلفة، ولكن خص حتى البنية الهندسية ديالها تسمح باش تكون قطبية، يعني ما تخليش مرجح الشحن الموجبة يتطابق مع مرجح الشحن السالبة. إذا قطبية جزيئة لا تتعلق فقط بكره سلبية الذرات المكونة لها، ولكن ترتبط أيضا بالبنية الهندسية للجزيئة. شنو كتقول البنية الهندسية للجزيئة؟ يعني بحيث لا يتطابق مرجح الشحن الموجبة مع مرجح الشحن السالبة. إذن هذه الشروط خصها توفر باش تحصل على جزيئة قطبية. كخلاصة الأجسام اللي تقدر لحد الآن تعرفنا عليها وعند الذوبان ديالها تقدر تعطينا أيونات، إذا نقدر نقول بأن يمكن الحصول على محلول إلكتروليتي بإذابة إما جسم صلب أيوني، لأنه هو كتكون أصلا من أيونات موجبة وسالبة، اللي فاش غيتفكك غيعطيني بطبيعة الحال أيونات، أو بإذابة جزيئة قطبية، مثلا HCl اللي شفناها قبيلة، HCl اللي شفنا بأن الزوج الإلكتروني قريب لذرة الكلور. إذا فاش كنبغيو نكسرو تحطم هاد الرابطة هي كتحطم في الوسط، وهذا كيخلي بأن الكلور كيدير مع الإلكترون ديال الهيدروجين، يعني كيولي CN1، وهذا كيفقد داك الإلكترون ديالو كيتحول H+. إذا هادو هما المواد ولا الأنواع اللي نقدر نحصل من خلالها على محلول إلكتروليتي،
ولا غادي نشوفوا في الفقرة الثانية بالضبط كاش مراحل اللي كيمر بها الذوبان ديال هاد الأجسام في كبيرة. المحاليل المائية الإلكتروليتية. المحاليل المائية يعني الماء هو المذيب، والإلكتروليتية يعني كتحتوي على أيونات. أولا نشوفوا مراحل ذوبان الإلكتروليت في الماء. بالنسبة للمراحل ديال ذوبان ديال الإلكتروليت في الماء هي ثلاثة مراحل. نبداو بالمرحلة الأولى اللي هي مرحلة التفكك. مرحلة التفكك اش كيوقع؟ إذا هنا عندنا ناخدو واحد الإناء به المذيب اللي هو ماء، ونقوم بإضافة مثلا جسم صلب أيوني مثلا Na plus و Cl- ولا مثلا غاز كلورور الهيدروجين، نقدرو نمرو مثلا هنا فشي أنبوب غاز HCl. إذا هنا شنو غتوقع عندنا؟ غتلقى عندي جزيئات الماء H2O مع HCl. غنحاولو نزومو هنا شوية ونشوفو شنو كيوقع. إذا قلنا HCl هذه جزيئة قطبية عندها تيتا موان هنايا و تيتا بلس هنا. جزيئات الماء أيضا هي جزيئات قطبية، غنلقاو بأن O مع H هنا جزيئات الماء تتجول في الماء. إذا مجرد ما كيجي هذا الجسم الصلب الأيوني ولا الإلكتروليت ديال الجزيئة القطبية، مجرد ما كتدخل الماء جزيئات الماء عندها أقطاب، هنا جوج تيتا موان وهنا تيتا بلس، هنا تيتا بلس وهنا جوج تيتا موان كما شفت في الفقرة السابقة جوج تيتا موان. إذا بحال هنا قطب موجب تيتا بلس. إذا هنا هذا هو القطب السالب، هذا هو القطب السالب، والقطب الآخر ديال هذا الهيدروجين هو القطب الموجب. إذا هاد الجزيئات هادو كيجيو وكيتسموا حول هذه بحيث أن يكون الشح على القطب اللي موجب بعكس القطب اللي هنا. إذا هنا بالنسبة للهيدروجين غيجيو هاد الشح هادو وغيكون الأكسجين هكا، غتسموا الأكسجين هو الأقرب لأنه هو اللي عنده القطب السالب. إذا هنا غتولوا هنا. بالنسبة للكلور غادي يجيو يتوجهوا جزيئات الهيدروجين هما اللي غيجيو من جهتها، لأن هنا كاين القطب الموجب. هذا شنو كيخلي بأن هاد الجزيئات كتجر اش بلس وهاد الجزيئات اللي هنا كتجر سي ام موان. إذا فاش كتقوى التأثيرات اللي كتجذب اش بلس والتأثيرات على السي ام موان كيؤدي إلى أن الرابطة هادي كتحطم، وبالتالي كيتحدث على أيون سي ام موان هنا وأيون اش بلس هنايا. إذا هذه هي أول مرحلة. شنو كيوقع؟ التأثيرات ديال الماء، الجزيئات ديال الماء كتقوم بتوجيه الأقطاب ديالها بكيفية بحيث أنها تأثر على الأيونات الموجبة والأيونات السالبة، ولا الأقطاب الموجبة والأقطاب السالبة في الحالة ديال الجزيئة القطبية بحال شفت هنا. هذا كيؤدي إلى ضعاف الروابط ديال هذا الأيون في الجسم الصلب الأيوني، أو إضعاف الرابطة ما بين ذاك الذرات المكونة الجزيئة القطبية، وكيؤدي للتفكك ديال ذاك الأيونات والتحرير ديالها في المحلول. إذا هذه المرحلة الأولى اللي هي مرحلة التفكك. المرحلة الثانية هي مرحلة التميز. إذا قلنا مرحلة التفكك أدت إلى أن ولاو عندي جوج أيونات اللي هما سي ال موان و اش بلس محررين في المحلول. إذا هاد الجزيئات ديال الماء من بعد ما فكات الأيونات الجزيئة أو الحولات الأيونات كتحاول أنها ما تخليش هاد الأيونات يرجعوا لصوتهم من جديد. إذا هنا شنو كدير؟ كتحيط بالأيون من كل جهات. إذا بعد ما تعزل هاد الأيون هذا كيجيو جزيئات الماء وكيحيطوا به بحيث أنه يصبح معزول عن الأيون الآخر. نفس العملية كتسمى هذا الأيون هذا حيث أنها جزيئات الماء وكتجي وكتحيط به باش أنه يصبح محاط بجزيئات الماء وما يحاولش يرتبط بالأيون الآخر من جديد. إذا مرحلة التميز شنو كيوقع فيها؟ قلنا بعد ما كيتحرر الأيون في الماء كيجيو جزيئات الماء وكيحيطوا به من كل جوانب باش أنه يتم العزل نهائيا ويحاولوا دون ارتباط الأيونات من جديد. وهذا العملية ديال الجزيئات ديال الماء اللي كيحيط بالأيون في خلال مرحلة التميز كيتعلق بحجم الأيون وبالشحنة ديالو، حيث أن كل ما كانت الشحنة الأيون كبيرة كل ما كيكون عدد جزيئات الماء المطلوبة للتسمية ديالو عدد كبير. وفي الإشارة باش نشيروا بأن الأيون مميز، مثلا هذا السي ال موان أصبح مميز يعني محاط بجزيئات الماء و اش بلس هو أصبح مميز. هنا كملحوظة إذا هنا باش نشوفوا بأن السي ال أصبح مميز كنضيفوا له رمز أ كيلو هنا لتحت، وأيضا اش بلس هي مميزة كنضيفوا لها رمز أ كيلو. إذا الحالة الثانية قد بأن عدد الأيونات جزيئات الماء اللي
كيدخل التسميه وكيتعلق بالحجم الايون وبالشحن ديالو. اذا حاله خاصه اش بلس يتميز بجزيئه ماء واحده، وهذا كيخلينا نعبروا عليه ايضا بالرمز اش بلس او اش 3 او بلس. المرحله الثالثه ديال ذوبان الالكتروليت في الماء هي مرحله التشتت. اذا قسمنا غير جزيئات الماء كتحيط بالايون اللي تحرر من كل الجهات وسميها ثاني بعمليه التميز. هذه الجزيئات كتقوم بالهجره داك الايون في المحلول باش نحصلوا على محلول متجانس ونضمنوا نهائيا عدم ارتباط الايونات من جديد. هذه المرحله هذه كتسمى مرحله التشتت. مرحله التشتت شنو قلنا كتقوم فيها؟ كيقوم بهجره الايونات المحرره والمحاطه جزيئات الماء في المحلول للحصول على محلول متجانس، وايضا باش نضمنوا على انتقال الايونات من جديد. وهذه المرحله هذه اللي كنعملوا التسريع ديالها خلال عمليه التحريك. اذا كخلاصه ذوبان الالكتروليت في الماء يمر على 3 مراحل. المرحله الاولى هي مرحله التفكك، وكتم على التاثيرات اللي كتطبقها جزيئات الماء القطبيه على الايونات ولا الذرات المكونه من الجزيئات القطبيه. ايضا المرحله الثانيه هي مرحله التميز، وقلنا فيها جزيئات الماء كتحيط بالايون المحرر في الماء من جميع الجهات. ايضا المرحله الثالثه مرحله التشتت، وهي العمليه اللي كنحركوها بالتسريع. صغيره نشوفوا امثله لمحاليل الكتروليتيه. نبداو بمحلول كلورور الصوديوم. محلول كلورور الصوديوم. باش نحصلوا على محلول كلورور الصوديوم كنقوم بإذابة الملح اللي هو السالب NaCl في الماء. هذا جسم صلب. إذا قلنا هذا اللي كيكون على اليسار كيتحول الأيون السالب الأيون الموجب. إذا هذا غيعطيني Na، وهنا كنشوف الرقم اللي عندي هنا تحت كنعطيه شوف الفوق. إذا 1 Na بلس زائد Cl موان. وهاد الأيونات قلنا في المحلول كتكون مياه كنزيدو الرمز AQ. إذا المحلول كلورور الصوديوم هو هذا. إذا محلول كلورور الصوديوم هو Na بلس AQ زائد Cl موان AQ بين قوسين. الكتابة اللي بقى عطانا هنا فاصلة هذا خطأ، هذاك ماشي محلول، ولكن هذا كتقول هنا عندنا الأيون Na بلس وهذا أيون Cl موان. هذيك تعطيني نوع أنواع الأيونات، ولكن هذا مثل السلام المحلول كتقول لي زائد، لأن المحلول هو النتيجة اللي كان ديال ذوبان جسم يسمى المذاب في مذيب. إذا هذه النتيجة هذه هي المحلول. مثال آخر غنشوفو هنا محلول حمض كلوريدريك. حمض الكلوريدريك. إذا المحلول حمض الكلوريدريك كنحصلو عليه بإذابة غاز كلورور الهيدروجين HCl في الماء. هذا فاش كيتفكك قلنا هذا غيكون هو الموجب غيتحول H بلس، والCl موان هو الأيون السالب. إذا صيغة حمض محلول حمض الكلوريدريك هي قلنا نكتبوا النتيجة ديالها تسمى H بلس زائد Cl موان. وهنا قلت خصني نشير بأن الأيونات مميزة غنضيف AQ، وهنا الحالة ديال هذا غاز غنضيفها. هنا أيونات مميزة. إذا هذا هو الرمز ديال محلول حمض الكلوريدريك. اكتب معادلة ذوبان المواد التالية في الماء. نبداو بالمادة الأولى كبريتات الصوديوم، برومور الهيدروجين وبرومور النحاس الثاني. إذا هنا معادلة ديال الذوبان شنو قلنا غنديرو؟ غناخدو هذا النوع هذا غنقول Na2SO4 ندير السهم ديالي نقعدو في الماء. إذا هنا غنحاول نفكك غتبين لنا هذه باش غتفكك هذا راه نوع و SO4 هذا راه هو النوع. إذا غتعطيني هنا Na بلس وهنا SO4 هذا كل نوع غتكون عنده شحنة سالبة. وقلت هذا الرقم اللي عندي هنا تحت عندي Na كنعطيها عند SO4 هنا الفوق. إذا غتولي 2 موان. وهنا من هاد SO4 كلها راه المكتوب هنا تحتها راه واحد. هاد 4 راه داخلة ديال O ماشي ديال الرمز كله SO4. إذا هنا ما يكون هو واحد. نوازنو المعادلة. إذا عندي هنا قبل الذوبان عندي جوج ديال الصوديوم جوج ديال Na. إذا حتى هنا خص يكونو عندي جوج كنضرب هنا في جوج. اس عندي وحدة هنا وحدة، وعندي هنا 4 عندي هنا 4. إلا مشيت للشحنة عندي هنا الشحنة منعدمة.
هنا جوج موجبين مع جوج سالبين، إذا الشوفة كتنعاد. إذا هذا هو رمز المحلول الناتج، هو هذا جوج إن أ، إذا المحلول صيغة المحلول شنو هي غتكون؟ هي جوج إن أ بلس زائد إس أو كاتر دو موان. هذا محلول كبريتات الصوديوم. الآن المعادلة الثانية ديال اش بي ار برمول الهيدروجين، كنكتبو النوع اللي غيديرو ب ار اش، قلنا هذا يتحول للموجب وهذا يتحول للسالب، غندير هنايا المؤسسة ديالي، إذا اش بي ار ماشي بي ار اش، إذا اش بي ار، إذا هذا هو اللي غيتحول أي موجب ولا يتحول أي سالب، مادام أنا الأرقام ديالنا واحد لواحد، إذا غتعطيني اش بلس زائد بي ار موان. والصيغة ديال المحلول برمول الهيدروجين غنقول بأنها هي اش بلس اكو زائد بي ار موان اكو. هنا خصني نمشي لعند الحالة ديال الأيونات بأنها مميزة، لأن في هذا الدرس هذا مهم نمشيو لها، لأن بعض الدرسات من بعد كنقدرو نبداو نتجاهلوها ماشي مشكل من بعد في الباك ولا باقي الدروس، ولكن الآن خصنا نمشيو لها. إذا هنا حتى نداو نديرو معنا سي إي بي ار دو، قلت هنا هذا غيكون موجب هذا غيكون سالب، هاد الجوج اللي هنا غطلع لهنا إذا غتعطي سي إي دو بلس، وهذا هنا عندي واحد غتبقى هنا واحد، إذا غتعطيني سي إي دو بلس زائد بي ار موان. هنا من الموازنة عندي هنا وحدة ديال سي إي، عندي هنا وحدة ديال سي إي، هنا جوج ديال بي ار، كنضرب هنا في جوج. إذا محلول صيغة المحلول، هنا بقيت خصني نستشير المحلولات الأيونات بأنهم مميزة. إذا هنا غيجينا الصيغة المحلول هي سي إي دو بلس أكو زائد جوج بي ار موان أكو. هذه هي الصيغة ديال المحلول. التركيز المولي خلينا نتعرفوا في جدول مشترك، إذا الطرز ديالو سي، إذا كأن هنا نميز ما بين التركيز المولي للمذاب المستعمل، وهذا هو اللي كنقولو تركيز المحلول، واللي كنرمزو بالسي، وشفنا بأن كيساوي كمية المادة ديال المذاب على حجم في ديال المحلول. من هذا حجم المحلول باللتر، والسي تركيز المحلول بالمول لتر موزن، وأين كمية مادة المذاب. إذا التركيز ديال المحلول أولا كنسميوه التركيز المولي للمذاب المستعمل، شنو كيساوي لنا؟ كمية المادة النوع اللي ذوبناه على الحجم فاش ذوبنا هاد كمية المادة، كنعطيو هاد العلاقة التالية. الثانية صغيرة، غادي نشوفو التركيز المولي الفعلي لنوع في المحلول، نوعين مثلا إكس في المحلول. إذا التركيز ديال شي نوع، التركيز ديال نوع ماشي تركيز المحلول المذاب، التركيز ديال شي نوع تجاه الذوبان، بحال شي أيون مثلا كي كنشيرولو كنديروه بين معقوفتين، التركيز ديال النوع إكس كيساوي لنا كمية المادة ديال هاد النوع إكس مقسومة على الحجم ديال المحلول. إذا ان دو إكس كمية مادة النوع إكس بالمول في حجم المحلول باللتر، وهذا كيتسمى التركيز المولي الفعلي للنوع إكس بالمول لتر موان زان. إذا هكا نكون ميزنا ما بين تركيز المحلول والتركيز الفعلي ديال النوع كاين في المحلول، وغادي نشوفو تطبيقات باش نقدروا نميزو بين تركيز المحلول والتركيز ديال النوع ولا التركيز الفعلي النوع يوجد في المحلول. هنا في المعادلة مثلا ديال الذوبان ديال ان ا سائل، ان ا سائل نصب كيذوب في الماء، كيعطينا ان ا بلس مميز زائد سائل موان مميز صافي. إذا الآن إلا بغيت التركيز ديال المحلول السائل شنو غندير؟ قلت هي كمية المادة ديال المذاب، شكون هو المذاب؟ هو ان ا السائل ماشي ان ا سائل. شنو غندير؟ كمية المادة ديال ان ا السائل، وحنا شفنا الطرق في الدرس اللي فات كيفاش نحسب كمية المادة ديال شي نوع مقسومة على الحجم فاش ذوبت. ولا بغيت التركيز ديال ان ا بلس غندير التركيز ديال ان ا بلس كيساوي لنا كمية المادة ديال ان ا بلس على الذل، والتركيز ديال السائل موان
كتساوي لنا كمية المادة ديال سي ال موان على في. إلا عندنا من خلال المعادلة كنشوف بأن إلا دارت وحدة من هنا كتكون وحدة ديال ان ا بلس وحدة ديال سي ال موان. إلا دارو جوج من ان ا بلس كيعطيوني جوج ديال ان ا. إلا دارو جوج ديال ان ا سي ال غنحصل على جوج ديال ان ا وجوج ديال سي ال موان. إذا كتستنتج بأن كمية المادة ديال ان ا بلس كتساوي كمية المادة ديال سي ال موان كتساوي كمية المادة ديال ان ا سي ال. إذا قد هادي قد هادي قد هادي. إذا دابو هنا 10 غتكونوا 10 ديال ان ا بلس وتكونوا 10 سي ال موان. إذا من خلال المعادلة شنو عندنا؟ ان ديال ان ا سي ال على واحد كنقسموها على المعامل ديالها كتساوي ان ديال ان ا بلس حتى هي على واحد كنقسمها على المعامل اللي هنا كتساوي كمية المادة لهذا مقسوم على المعامل اللي هنا ان ديال سي ال موان على واحد. إذا كانوا كمية المادة متساويين إذا قسمت هنا على الحجم ان ديال ان ا سي ال على في غيكون كيساوي لنا هادي ا بلس على في كتساوي لنا ان ديال سي ال موان على في. إذا هنا غنستنتج لنا التركيب ديال هذا المحلول هذا كيساوي لنا التركيب ديال ان ا بلس كيساوي لنا التركيب ديال سي ال موان. علاش؟ لأن هنا المعادلات واحد يعني كل ما كانت كمية المادة هذه كتساوي كمية المادة ان ا بلس كتساوي كمية المادة ديال سي ال موان.